الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحباب، حياكم الله في هذا المكان وفي هذه الخيمة السياحية الدعوية الثانية. أهلا وسهلا والسلام عليكم، وتحية منا تزف إليكم. أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. حياكم الله عز وجل في هذا الملتقى الإيماني وفي هذا الصرح الإيماني. نجتمع وإياكم على هذا الفرش، فأسأل الله عز وجل أن يجمعنا وإياكم تحت ظل العرش. نرحب بشيخنا فضيلة الشيخ الدكتور أنس بن سعيد بن مسفر القحطاني، ابن هذه المنطقة، والذي ترعرع بين ثناياها وبين جبالها وأوديتها. تعلم في مدارسها فخرجته وأنجبته، وها هو بالبر يواصلها، وإلى هذه المنطقة يعود إليها بعد أن برع وترعرع. ها هو يعود إليكم في قواعد للسعادة في هذا اليوم المبارك، ليتحفنا بكلمات نيرات يلقيها على مسامعنا. لا أريد أن أستهدر بالحديث، فحديثه شيق وماتع، فأترككم مع شيخنا، فعلى بركات الله فلينطلق. وأسأل الله عز وجل أن يسدد منه القول، وأن يوفقنا وإياه لسعادة الدنيا والآخرة. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد حمدا أنت أهله، لك الحمد حمدا أنت أهله، لك الحمد في الأولى، لك الحمد في الأخرى، لك الحمد حمدا يملأ السماء وأطرافها والأرض والبر والبحر. اللهم لك الحمد خيرا مما نقول، لك الحمد فوق ما نقول، لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في صغير أو كبير. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسعد الله هذه الوجوه يوم اجتمعت على طاعة الله، في ذكر الله تبارك وتعالى، وفي سلوة الخاطر وجلاء الحزن وذهاب الهم والغم، الأنس بالله وذكر الله تبارك وتعالى في زمن وفي وقت وفي إجازة وفي لحظات وفي سمرات وليالي اشتغل فيها كثير من الناس بما يضرهم في الدنيا والآخرة، وبما يكون سوادا عليهم وخزيا عليهم في الدنيا والآخرة. كثيرة أحبتي هي المجالس، وكثيرة هي اللقاءات، لكن هناك لقاءات ومجالس يخرج أصحابها منها وهم متوجون بفضل الله ورحمته ومغفرته، نسأل الله وإياكم من فضله. وهناك مجالس ولقاءات يخرج أصحابها منها وهم متوجون بسخط الله ولعنته والعياذ بالله. فشتان والله بين الفريقين، شتان بين مجلس يذكر فيه اسم ربنا تبارك وتعالى فتسعد النفوس وتنزل السكينة وتغشى الرحمة وتحف الملائكة ويكرمنا ربنا بأن يذكرنا في من عنده، وبين مجلس يدور فيه الغنى والخنا والفواحش والغيبة والنميمة وسهرات السوء ولقاءات السوء والعياذ بالله. أحبتي الكرام، هناك مجالس لك وهناك مجالس عليك. هناك مجالس تراها في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون، فتتمنى أن أيامك كلها كانت مليئة بها. تجلس مجلس فتسعد به يوم القيامة، تجلس مجلس فيفتح الله به قلبك ويسعدك وتبدأ قصة سعادتك، لأن قصة السعادة
تبدأ؟ لن أتحدث عن السعادة غيرك، سأتحدث عن سعادتك أنت. متى تبدأ قصة سعادتك؟ متى تبدأ الحياة الحقيقية لك؟ متى تعيش الحياة السعيدة التي تسعد بها في الدنيا والآخرة؟ مجالس الذكر محطات السعادة. أما رأيت أخي الكريم كيف أن الواحد منا حينما يدخل إلى مجلس الذكر يكون مشتت النفس، ضيق الخاطر، جريح النفس والخاطر، فما هو إلا أن يسمع قال الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيرتاح ويطمئن وتنزل على نفسه السكينة. اسمع إلى حال الذين آمنوا، أسأل الله أن يجعلني وإياكم منهم. وربنا يصف حالهم فيقول سبحانه: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. تطمئن، والاطمئنان هو أغلى وأعلى وأحلى درجات الراحة والسكون. لا يكون الخائف مطمئن، ولا القلق مطمئن، ولا الجائع مطمئن، إنما إذا توفرت لك كل أسباب السعادة قيل عنك مطمئن. متى تتوفر للمؤمن أسباب السعادة والراحة؟ إذا سمع ذكر الله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. والله ما اطمأنت القلوب إلا بذكر علام الغيوب، ولا هدأت النفوس إلا بذكر العلي القدوس سبحانه وتعالى. إذا ذكرت ربك ذكرك فسعدت سعادة لا يمكن أن تشعر بها إلا إذا ذكرت الله تبارك وتعالى. دخل رجل على الإمام أحمد وكان في خلوته، كان في مجلس لا ليس معه به أحد، في ظلمة يخاطب ربه، يأنس بربه: إذا كان ما بيني وبينك عامر فكل الذي بيني وبين الناس خراب، إذا صح لي الود منك فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب، فليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب. ما أجمل المناجاة، ما أجمل أن يسعد قلبك وتصعد بروحك إلى الملأ الأعلى، إلى العلي الأعلى سبحانه وتعالى. دخل عليه رجل فوجد أن المكان مستوحش منه، وجد أن المكان موحش، فقال: يا إمام أما تستوحش؟ يا إمام أما تستوحش؟ فقال الإمام أحمد: كيف يستوحش من كان أنيسه هو الله؟ كيف يستوحش من كان أنيسه هو الله؟ إذا مرضنا تداوينا بذكركم، ونترك الذكر أحيانا فننتكس. سلوة الخاطر وجلوة النفس أن تجلس في ذكر الله تبارك وتعالى، تسمع كلام الله، تقرأ كلام الله، تجالس أهل الخير والصلاح في زمان وفي وقت كثرت الأشغال والأعمال الصارفة عن ذكر الله تبارك وتعالى. حتى وللأسف من بعض الصالحين، فإن بعض الصالحين ولو أن عنده خير ومحبة للدين ومحبة لسماع الذكر، لكنه يستعيض عن مجالس الذكر، فقد يستعيض عنها بسماع في شريط أو بسماع في قناة، وهذا خير وبركة. لكن بركة مجالس الذكر، بركة اجتماع في بيت من بيوت الله في ذكر لله تبارك وتعالى مع قوم تجلس معهم، فقد تنالك الرحمة ولو لم تكن منهم، فإنهم القوم لا يشقى بهم جليسهم. رؤيا أن رجلا من الأئمة وممن كان يدعو إلى الله ويذكر مات، فرؤيا بعد موته فرآه من رآه في المنام في حال حسنة. أسأل الله أن يحسن خاتمتنا. رآه في حال حسنة، رآه وقد أكرمه الله، فقال: يا إمام بماذا أكرمك الله؟ بماذا أكرمك الله؟ ما العمل الذي غفر الله لك به ذنبك وأورثك هذه الدرجة العليا؟ قال: بما أكرمك الله؟ قال: أكرمني ربي بدمعة تائب، اسمع، بدمعة تائب خرجت من قلب منيب في مجلس ذكر قبلها الله فغفر لمن في المجلس. الله أكبر، قبلها الله فغفر لمن في المجلس. ما تدري متى تهب عليك رياح الرحمة، متى يقبلك الله تبارك وتعالى. احرص على مجالس الذكر، ولو كنت ستقرأ، ولو كنت ستستمع،
ولو كنت ستجلس أمام محاضرة في قناة، لكن تكثير سواد المسلمين والحضور في مجالس الذكر وفي لقاءات الخير وفي مثل هذه الخيمة وأمثالها إنما هو استشعار لعظمة هذا الدين وذكر لله مع قوم صالحين. اللهم هب المسيئين منا للمحسنين، اللهم هب المسيئين منا للمحسنين. إذا وجدت أخي الكريم، إذا وجدت أخي الحبيب من نفسك حبا لمجالس الذكر وأنسا بها واطمئنانا فيها ودعوة إليها وحرصا عليها، فاحمد الله على ذلك، فإن هذه من علامات الإيمان، واسأل الله الثبات. أما إذا كان هناك حال آخر، لأن هناك حال آخر، حال قوم والعياذ بالله، أعيذك بالله من ذاك الحال، حال قوم لا يرتاحون مع الذكر. اسمع إلى ربك وهو يصف حالهم فيقول: وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. لا إله إلا الله، ما أعظم الفرق بين الفريقين. أولئك أسأل الله يجعلني وإياكم من المؤمنين اطمأنت قلوبهم، وهؤلاء اشمأزت. والاشمئزاز هو التغير السريع المصاحب بالانزعاج. يعني إذا كنت جالس مبسوط سولف ثم مر عليك موضوع أو رأيت شيء ما أعجبك أو دخل عليك واحد ما أعجبك أو مرت كلمة ما أعجبك فتغيرت نفسك بسرعة وفهر وجهك وتضايقت فجأة وانكمشت، هذا هو الانزعاج، هذا هو الاشمئزاز. هذا حالهم إذا سمعوا ذكر الله، بمعنى أنهم قبل سماع الذكر كانوا مبسوطين، كانوا يسولفون، كانوا يتكلمون، كانوا يتحدثون، فلما سمعوا ذكر الله تغيرت نفوسهم واشمأزت قلوبهم والعياذ بالله. وقد يقول قائل: طيب يمكن يكونوا هم انطوائيين، يمكن ما يبغون يجالسون الناس ولا يبغون يتكلمون مع الناس. لا، اسمع إلى ربك وهو يخبرك بالسبب، فيقول سبحانه: وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. إذن المشكلة ما هو في الاجتماع، المشكلة في الذي يذكر في الاجتماع. إذا جاءت السهرات والسمرات ولعب الورق والبلوت والقنوات والغنى والخنا والغيبة والنميمة، تمنوا أن الساعات لا تنتهي وأن السمرات لا تنقضي وأن اللحظات لا تنقطع، لأنها ليست في ذكر الله ولا مع الله والعياذ بالله. هذا حال الذين لا يؤمنون بالآخرة، أعيذك بالله من هذا الحال. أحبتي الكرام، إنما جميعا بل كل على من على وجه البسيطة يبحث عن السعادة، يبحث عنها بالمال، بالجاه، بالمنصب، بالزوجة، بالولد، بكل شيء يبذله الإنسان ويتحمل ما يتحمله من أعباء من أجل أن يحقق السعادة. لكن من هو السعيد؟ حديث اليوم عن قصة السعادة، قصة السعادة. لن أتحدث عن قصة أحد، بل أتحدث عن قصتك أنت. متى تبدأ تسطر في صفحاتك قصة السعادة، متى تكتب السطر الأول الذي به تسعد في الدنيا والآخرة. ما هي اللحظة التي هي لحظة سعادتك؟ ما هي اللحظة التي تبدأ بها السعادة الحقيقية؟ ما هي اللحظة التي تكون أسعد لحظاتك وأسعد أيامك وأسعد أوقاتك؟ كيف تحصلها؟ كيف تنالها؟ كيف تحافظ عليها؟ كيف تحيا بها؟ كيف تعيش عليها؟ كيف تموت عليها؟ كيف تلقى ربك فتكون في دار السعداء؟ حديثي عنك أنت وأنت تكتب قصة السعادة، سعادتك أنت تسطرها لتبدأ لحظة السعادة، لتعيش أنس السعادة، لتعيش الحياة الحقيقية والسعادة التي والله من لم يشعر بها في الدنيا ويجدها في الدنيا فقد خسر الخسران المبين. ليست السعادة في جمع المال، ولست أرى السعادة جمع مال، ولكن التقي هو السعيد. ليست السعادة بأن ترفه عن نفسك وبأن تحصل من أمور الدنيا. يا خادم الجسم، يا خادم الجسم، كم تسعى لخدمته؟ أتطلب الربح مما فيه خسران؟ أقبل على الروح واستكمل فضائلها، فأنت بالروح لا بالجسم إنسان. متى تبدأ أيام سعادتك؟ متى تبدأ
قصة سعادتك، لحظة أن تسجل أفضل لحظة في حياتك. متى تكون ليلة العمر التي يسمونها ليلة العمر؟ متى تكون نقطة التحول في حياتك، نقطة التحول من الشر إلى الخير، من الشقاء إلى السعادة، من البعد إلى القرب، من منطقة الظلمة إلى مناطق النور؟ متى تنتقل؟ متى تبدأ سعادتك؟ كل منا يبحث عن السعادة. متى تبدأ هذه القصة؟ متى تسطر أول سطر فيها؟ إنها لحظات السعادة. متى هي لحظات السعادة؟ قبل أن أحدثك عن سعادتك أذكرك بسعادة رجل عاش لحظة السعادة، عاش لحظة البعد، ثم بعد ذلك لحظة القرب، عاش لحظة الذنب والخطيئة وظلمتها وضيقتها وتعاستها وشقاءها، ثم عاد وأناب ومن الله عليه بأن أسعده. اسمع معي إلى هذه القصة، وهي قصة معلومة معروفة، لكننا نقف معها عدة وقفات. كانت غزوة تبوك، هذه الغزوة التي كانت في أشد الأيام حرا، وفي المدينة في أيام الحر يصلح الثمر ويطيب التمر والناس يتثاقلون يبحثون عن الظل والهدوء، والسفر بعيد والمشقة عظيمة، وسوف يقابلون الأخطار في الطريق، فهم سيذهبون إلى تبوك. وتبوك من المدينة منطقة صحراوية جافة حارة، ثم يذهبون إلى تبوك لماذا؟ هل لأجل أن يتنزهون أو يتسيحون أو يكتشفون؟ بل لأجل أن يقابلون أعظم قوة في ذاك الزمان، يقابلون جيش الروم الذي هو في أتم الاستعداد لمقابلة النبي صلى الله عليه وسلم. فأمر صلى الله عليه وسلم بالخروج، فخرج المؤمنون لا يلوون على شيء استجابة لله ورسوله، ولكن كان هناك المنافقين الذين يعيشون في الظلمة، فإذا ظهرت الحقيقة كشفوا على حقيقتهم وبان معدنهم الرخيص والتعيس فتخلفوا. لكن هناك قوم مؤمنون، ويا حسرة من يكون مؤمنا ثم تخونه نفسه ويغلب عليه هواه وشيطانه. دعونا نسمع صاحب القصة وهو يحدث عن تعاسته وسعادته. قال كعب بن مالك رضي الله عنه: لما كانت غزوة تبوك كان الناس يتجهزون، وكنت من أكثر الناس مالا، كان لي بدل الراحلة راحلتين، وكان معي الجهاز، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالتجهيز. قال: فقلت في نفسي غدا أتجهز، وهذه هي الداء، هذا هو البلاء، التسويف. غدا أتجهز. قال: وما هي إلا أيام وليالي إذا برسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر بالنفير. قال: فخرج الناس، فقلت: غدا ألحق بهم. قال: فمر اليوم واليومين والثلاثة والأربعة حتى ذهب الجيش ولم يبق أحد. قال: وغلبتني نفسي، فكنت أسير في شوارع وسكك المدينة، فلا أرى إلا رجلا مغموزا بالنفاق والعياذ بالله، أو رجلا معذورا، فاستوحشت، لكن ما أراد الله له أن يلحق بالنبي صلى الله عليه وسلم. وعجب صلى الله عليه وسلم من تأخر كعب، فإن كعب المتحدث الرسمي هو شاعر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعجب، فكان ما يرى راكبا يلحق بالقوم إلا يقول: كن كعب بن مالك، فإذا هو ليس بذاك. ثم مرت الأيام والليالي، ورجع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة. قال: فلما وصل إلى المدينة طفق المنافقون يأتون إلى النبي صلى الله عليه وسلم يعتذرون، والنبي صلى الله عليه وسلم يقبل عذرهم لأن له الظاهر، والله يتولى السرائر، وقد عاتبه ربه فقال: عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. منهم من يأتي يقول: أذن لي ولا تفتني، ومنهم من يقول: لا أستطيع أن أنذر في الحر. قل نار جهنم أشد حرا. يضحكون على من؟ يستهزئون بمن؟ يخدعون الله والله خادعهم. إنهم في حمأة الفسوق والمعصية وذهاب العقل وهم لا يشعرون كما قال الله، ولا يعقلون كما قال الله. قال: وجئت إلى كعب، قال: جئت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قال: فبينما وقفت بين يديه علمت أني إن كذبت فضح الله كذبتي. قال: وأنا رجل متحدث شاعر بيقدر يجمعها،
وبيقدر يألف. قال فوالله لو جلست بين يدي رجل غير محمد صلى الله عليه وسلم لوجدت لنفسي عذرا، لكنه مؤمن يعلم أن العذر مكشوف، يعلم أن الكذب مكشوف، لأن الله تعالى مطلع سبحانه وتعالى. ولذلك في غزوة الحديبية لما دعا النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين إلى البيعة، بيعة الموت، بيعة الرضوان، كان أحد المنافقين لم يأتي للبيعة، فقيل له تعال بايع النبي صلى الله عليه وسلم، قال والله لئن أجد ناقتي خير لي من أن أبايع محمد صلى الله عليه وسلم. فبعد أن بايع النبي صلى الله عليه وسلم ونزلت بيعة الرضوان ورضي الله عنهم، جاء قوم هذا المنافق وقالوا له اذهب، لا زال في إمكانية، اذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم واطلب منه الاستغفار، فإنه صلى الله عليه وسلم رحيم غفور صلى الله عليه وسلم، ويحب أن يغفر الله للمؤمنين، اذهب يستغفر لك رسول الله. فعلم المنافق أنه لو تقال كلمة لذكرها الله ولأنزل الله بها قرآن، فما كان منه إلا أن ترك الكلمة إلى الحركة، فقال بس ما تكلم، هز رأسه، فأنزل الله إذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله إيش؟ لووا رؤوسهم. الله أكبر. حتى الحركة نقلها الله تبارك وتعالى وصورها لنا، لووا رؤوسهم. فعلم كعب بإيمانه أن المسألة مكشوفة، قال فجئت للنبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله والله ما كان أحد أكثر مني قوة وأكثر مني مالا وجهازا، لكني لم أخرج فاستغفر لي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أما هذا فقد صدق فالله يتولاه، ليس له عذر. قال قم حتى يتوب الله عليك. قال فخرجت، وبينما أنا في الطريق خارج إذا بقوم من أهلي وقومي يأتون إلي ويقولون يا كعب ماذا فعلت؟ لماذا قلت؟ ليه ما استغفرت؟ ليه ما كذبت؟ قال وقد استغفر النبي صلى الله عليه وسلم للمنافقين، وقد استغفر لمن جاء واعتذر وقبل عذره. قال فلا زالوا بي حتى هممت أن أرجع فأكذب. قال فقلت لهم هل أحد من الناس فعل فعلي؟ فقالوا نعم، مرارة بن الربيع وهلال بن أمية. قال فذكر لي رجلين صالحين. قال فقلت الله المستعان. قال ثم ذهبت إلى بيتي. ومرت الأيام وأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالهجران، فهجرهم القريب والبعيد. لماذا؟ لمعصية واحدة، لذنب اقترفوه، وبقي هذا الحال 50 ليلة. 50 ليلة مرت عليهم فضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم. عاشوا الشقاء، عاشوا الحرمان، ذاقوا مرارة البعد. 50 ليلة وصف الله حالهم بأنهم ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم، كأنما يتنفسون من سمبره، كأنما يتنفسون في شيء من المشقة وصعوبة. ضاقت عليهم أنفسهم حتى نفسه ضاقت عليه، وضاقت عليه الأرض بما رحبت من أجل 50 ليلة في المعصية. يا من مر عليه 50 سنة وأنت بعيد عن الله، أما آن لك أن تتوب وتعود؟ يا من عشت 30-40 سنة وأنت بعيد ذقت ألم المعصية، أما ضاقت نفسك؟ أما ضاقت نفسك من البعد والحرمان؟ أما بحثت عن السعادة؟ أما تمنيت العودة والرجوع؟ 50 ليلة لم يتحمل هذا الرجل التقي حتى أخبرنا ربنا عنهم فقال ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم. وهذه هي لحظات البعد والشقاء، قمة التعاسة، أن تكون ضيقا في نفسك، أن تشعر بالضيق حتى من نفسك، أن تشعر بالوحشة حتى من نفسك. قال ابن القيم رحمه الله ومن آثار الذنوب والمعاصي وحشة، اسمع، ومن آثار الذنوب والمعاصي وحشة يجدها العاصي بينه وبين الناس حتى تستحكم فتصبح وحشة بينه وبين نفسه والعياذ بالله.
وحشة بينه وبين نفسه، يريد أن يخرج من نفسه، يريد أن يموت، لا يريد الحياة. ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم. قال كعب: فكنت آتي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأقول: السلام عليك يا رسول الله. قال: فلا أسمع رد السلام، فأنظر إلى شفتيه هل حركها صلى الله عليه وسلم أو لم يحركها. قال: ويوم من الأيام جئت إلى ابن عم لي فطرقت عليه الباب فلم يفتح لي، فتسورت السور فإذا به يجلس في بيته، فقلت: يا هذا يا ابن عمي، أسألك بالله أما تعلم أني أحب الله ورسوله؟ قال: الله ورسوله أعلم، الله ورسوله أعلم. ومرت 50 ليلة، مرت 50 ليلة، قمة الشقاء والتعاسة، البعد 50 ليلة. يا من هو من يعيش في الظلمات 50 سنة، يا من هو يعيش في الظلمات السنوات والسنوات، أما آن لك أن تعيش سعادة؟ أما آن لك أن تتغير حياتك؟ اسمع معي. قال: وبعد 50 يوم أصبحت لا أستطيع أن أذهب أصلي في المسجد لأن الناس لا يقبلونني. قال: فصليت صلاة الفجر على ظهر بيتي، وبينما أنا على ظهر البيت إذا بالصارخ يصرخ، وإذا بالمبشر يبشر: يا كعب أبشر بتوبة الله عليك. الله أكبر، أبشر بتوبة الله عليك. بدأت قصة السعادة، بدأ السطر الأول الذهبي من سعادة لا شقاء بعدها. يا كعب أبشر بتوبة الله عليك. قال: فجاءني البشير. المدينة كلها مستبشرة، كانت المدينة كلها ضيقة، كانت المدينة كلها كئيبة، لأن فيها 3 نفر لم يغفر الله لهم، 3 نفر مقيمين على الذنوب، 3 نفر لم يستجب الله لدعائهم وتوبتهم. ونحن في مجتمعاتنا آلاف وملايين مملينة بعيدة عن الله، ولم تعلم لله حقا، ولم تشعر، بل نضحك ونستأنس ونتكلم ونتحدث ولا نشعر حتى بالبشرى إذا تاب أحدنا، أو عاد ولد من أولادنا، أو رجع شاب من شبابنا. اسمع يا كعب، أبشر بتوبة الله عليك. قال: فأخذت ثوبي وأعطيته المبشر، ثم استلفت ثوب وجئت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قال: فلما دخلت من الباب، كان إذا سلم لا يرد السلام، لكن تغير الحال. قال: فلما دخلت من الباب رآني صلى الله عليه وسلم، فقام من مجلسه حتى وسط المسجد، ثم التزمني صلى الله عليه وسلم وقال: اسمع قصة السعادة. وقال: أبشر يا كعب، أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك، أبشر بتوبة الله عليك، أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك. أسعد أيامك، أحلى لحظاتك، أسعد أوقاتك، ليلة العمر، يوم أن يتوب الله عليك، يوم أن يغفر الله ذنبك، يوم أن يكفر الله سيئاتك، يوم أن يصلح الله حالك، يوم أن ينقلك الله من ديوان العاصين إلى ديوان الطائعين، ومن أصحاب النار إلى أصحاب الجنة، ومن أهل الغضب إلى أهل الرضا، يوم أن يمحو الله الذنوب والخطايا، يوم أن يغسل الله الذنوب والحوبة، يوم أن يكفر الله سيئاتك، يوم أن يصلح الله حالك، يوم أن تعود إلى ربك. ذاك والله أسعد أيامك، وتلك والله لحظة بداية قصة سعادتك. أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك، أبشر بتوبة الله عليك. هنا التهنئة، لا تهنئة ليلة زواج أو عرس أو نيل منصب أو صفقة، لا والله، بل التهنئة الحقيقية يوم أن يتوب الله عليك، يوم أن يغفر الله ذنبك، يوم أن يستر الله عيبك، يوم أن يكفر الله سيئاتك، يوم أن يغسل الله حوبتك، يوم أن يستر الله عيبك، يوم أن يغفر الله ذنبك. ذاك والله أسعد أيامك، تلك والله أسعد لحظاتك. أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك، أبشر بتوبة الله عليك. قل لي بربك، متى تبدأ سعادتك؟ متى تبدأ سعادتي وسعادتك؟ متى ننتقل إلى خير الأيام؟
وأفضل الساعات وأعظم اللحظات يوم أن يفتح الله تبارك وتعالى بابه فتلج من باب التوبة فتفرح ربك سبحانه وتعالى. فالله أشد فرحا بتوبة عبده المؤمن يوم أن تنال المحبة بعد السخط والغضب. إن الله يحب التوابين ويحب المستغفرين ويحب المتطهرين. تلك هي أسعد أيامك وأسعد لحظاتك. أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك. أبشر بتوبة الله عليك. غدرات وفجرات ومعصية لرب الأرض والسماوات، عقوق للوالدين وقطع للصلوات. تقبل على الله تبارك وتعالى فيغفر الله الذنب ويستر العيب ويكفر السيئة ويعفو عن الزلة ويبدل الله السيئة حسنة ويعفو عنك وهو الغفور الرحيم. تلك والله أسعد أيامك، ذاك والله أسعد لحظة في حياتك حينما تعود إلى ربك. أبشر بتوبة الله عليك، أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك. أخي الكريم، أتعلم متى هو يوم عيدك؟ متى هو يوم فرحك؟ متى هو يوم سرورك؟ متى هو يوم سعادتك؟ إنه يوم أن يغفر الله ذنبك، يوم أن يتوب الله عليك. أما رأيت أن أعياد أمة محمد صلى الله عليه وسلم مرتبطة بمغفرة الذنوب والخطايا؟ يوم عيد الفطر ويوم عيد الأضحى. يوم عيد الفطر لماذا بعد رمضان كان هناك عيد؟ بعض الناس يظن أن بعد رمضان عيد فك من رمضان، يقول ما يبقى خلص رمضان فكنا منه بنعيد. لا والله، إنما عيد رمضان لأنه قد مر عليك في رمضان موسم ليس موسما واحدا بل موسمين، وليست فرصة واحدة بل فرصتين بل 3 فرص لأن يغفر الله ذنبك، لأن يكفر الله سيئاتك، لأن يعفو الله عن خطئك. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. لله في كل ليلة من ليالي رمضان عتقاء من النار. أتعرف ماذا هو يعني ذلك؟ ماذا يعني عتق من النار؟ معناها أن هذه الرقبة قد استحقت في سابق علم الله أن تكون من أهل النار، ثم أعتقها الله وعفى سبحانه وتعالى ومن عليه بأن أخرجه من النار. تلك هي لحظة سعادتك. وفي آخر ليلة من ليالي رمضان يعتق الله من النار رقابا كما أعتق طوال الشهر. ثم يأتي العيد. ليس العيد من لبس الجديد، لكن العيد من قبله رب العبيد سبحانه وتعالى، من غفر له ذنبه فخرج من رمضان وقد غفرت له ذنوبه وقد اعتقت رقبته من النار. إن الملوك إذا شابت عبيدهم في رقهم عتقوهم عتق أبرار. إن الملوك إذا شابت عبيدهم في رقهم عتقوهم عتق أبرار. وأنت يا ربي أولى بذي كرم قد شبت في الرق فاعتقني من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا من رمضان. ذاك يوم عيدك، يوم أن يخرج رمضان وقد كتب على جبينك عتيق الله من النار رمضان 1431. ذاك هو والله يوم فرحك. تلك هي والله بداية قصة سعادتك وعودتك ورجوعك. هناك تجب التهنئة والسرور بمغفرة الله تبارك وتعالى. وعيد الأضحى مرتبط بالمغفرة والذنوب، بمغفرة الذنوب والخطايا. فقبل يوم العيد هناك يوم عرفة، ذاك اليوم المشهود، ذاك اليوم الذي ما أعتق الله في يوم من النار رقابا كما يعتق في يوم عرفة. ذاك اليوم الذي يدخل أهل عرفة إلى عرفة وهم مليئين بالذنوب والخطايا مثقلين بالأحمال والرزايا، ثم يفدون إلى ربهم الولي الكريم فيقفون بين يديه في صعيد عرفة فيقول ماذا أراد هؤلاء وهو أعلم
ماذا يريد عبادي؟ ثم يقول الله تبارك وتعالى في آخر ذاك الموقف: أفيضوا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. أفيضوا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. ما نزلت رحمة من الله كما تتنزل في يوم عرفة، حتى أن الشيطان على جبال عرفة واقف يحثو على رأسه التراب ويقول: يا ويله ويا ويل أمه، أغويته 50 سنة، أغويته 50 سنة، جعلته يظلم نفسه 40 سنة، ثم قدم على ربه فغفر له ذنبه، ثم قدم على الله فغفر له ذنبه. ذلك اليوم كم على صعيد عرفات قد حطت من خطايا وسيئات، كم على صعيد عرفات قد كفرت من ذنوب وسيئات، كم على صعيد عرفات قد أقيلت من عثرات، كم على صعيد عرفات قد غفرت زلات، كم على صعيد عرفات قد اعتقت رقاب من النار. أفيضوا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. ثم يأتي العيد، ثم يأتي العيد. أعيادنا مرتبطة بمغفرة الذنوب والخطايا. أما رأيت عيد الفطر وعيد الأضحى يوم عيدك، أسعد أيامك، أسعد لحظاتك، قصة سعادتك، يوم عمرك، ليلة العمر في حياتك، يوم أن يغفر الله ذنبك، يوم أن يستر الله عيبك، يوم أن يكفر الله سيئاتك، يوم أن يصلح الله حالك، يوم أن يقبلك في التائبين. حتى عيد الأسبوع، فالجمعة عيد للأسبوع مرتبطة بالتكفير الذنوب والخطايا. ففي يوم الجمعة ساعة استجابة، الجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما إذا اجتنبت الكبائر. أحبتي الكرام، هذه هي أعيادنا، وهذه هي قصة سعادتنا. متى تبدأ هذه القصة؟ متى تتغير حالك؟ قبل أيام قلائل، بل قبل 3 ليال من هذه الليلة كنت في ليلة من الليالي وإذا برسالة تأتيني على الجوال فيقول: أسألك بالله يا شيخ أن ترد علي قبل أن أنتحر. والله يا إخوتي أني لا أحدثكم إلا بما سمعت، وقد تمنيت كل الأمنية أني عندي إمكانية لتسجيل تلك المكالمة حتى تسمعوها من صاحبها، فإنه تسمعونها بحقيقة المرارة وألم العذاب وألم الشقاء. فاتصلت به، قلت له: الحق على الرجال لا يروح فيها، خلنا نشوف ايش عنده. فاتصلت به فإذا به يقول لي: يا شيخ، أنا والله في قمة الشقاء والتعاسة، والله يا شيخ أني أريد أن أنتحر، بل والله أني أحدثك وأن السم في يدي، أني أحدثك وأن السم في يدي. فقلت له: يا أخي اتق الله، أتعجل بنفسك إلى النار؟ تحسب أنك إذا مت بترتاح؟ والله إذا مت على هذا الحال تبدأ والله آلامك وأحزانك، تبدأ والله أيام عذابك. عبدي عجل له لي بروحه فيعذب في النار والعياذ بالله بمثل ما فعل في نفسه. اتق الله يا أخي. لماذا؟ قال: يا شيخ أنا مخربها مرة يا شيخ، أنا مفسد ما بيني وبين الله ومفسد ما بيني وبين الناس. يا شيخ أنا سمعتك وقرأت لك ورأيتك في قناة من القنوات، فأحببت أن أحدثك لأنك لمست قلبي في موضوع. يا شيخ أنا لي 3 سنوات والله ما سلمت على والدي ولا والدتي، لي 3 سنوات ما قابلتهم. يا شيخ أنا والله كنت أصلي أحيانا وأترك، أما من 6 أشهر فما ركعت لله ركعة. يا شيخ أنا ما أستاهل أنك تحدثني حتى أو تكلمني. لم أكن في لحظة استطاعة أن أكبته أو أن أزيد عليه خوفا يشرب السم، فكنت أهدئه وأقول له: لا يا أخي، والله ما خلقك ربك إلا ليرحمك، والله ما جعلك من أمة محمد مسلما. فهجم عليه قال: يا شيخ لا تقول مسلم، أنا ماني مسلم والعياذ بالله، أنا ماني مسلم ولو اسمي فلان، أنا ماني مسلم، لا تقول لي مسلم يا شيخ، أنا مرتكب للذنوب والمعاصي، مرتكب للأخطاء، والله أكاد أنفجر يا شيخ. اسمح لي أني أشرب هذا السم وارتاح، قل لي بس إني برتاح والله أشربه. فقلت له: يا أخي والله إن رحمة الله واسعة، عد إلى ربك، عد إلى الله، عد إلى مغفرته فرحمته واسعة سبحانه وتعالى. وزلت أحدثه وأطمعه وأزيد من الرجاء في قلبه، فرحمة الله واسعة. قال لي: يا شيخ لا تكثر علي،
اللي يده في النار ما هو مثل يده في المويه. ثم قال لي بهذه اللفظة: يا شيخ يا مطاوعة، أنتم سعداء وتحسبون الناس مثلكم. والله بهذا النص قال يا شيخ أنتم سعداء فتتكلمون وأنت مرتاح مبسوط، أما أنا فالنار تشتعل في صدري، النار تشتعل في قلبي. فقلت له: يا أخي والله لا أجد لك علاجا ولا أجد لك جوابا إلا كلام ربك تبارك وتعالى. وكان معي أحد الإخوة ممن هو حافظ لكتاب الله وأعطاه الله صوتا جميلا، فقلت له: اسمع كلام ربك، لا تسمع كلام عبد من عباده، بل اسمع إلى كلام ربك وهو يحدثك وهو يخاطبك، فيقول سبحانه وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. قلت له: يا أخي الله يدعوك، لم يقل يا مطاوعة ولا يا أهل الصف الأول ولا يا أهل البر والإحسان، بل قال: يا عبادي الذين أسرفوا، يا من جاوزت الحد في الطغيان، يا من تجاوزت الحد في المعصية، الله يدعوك. لم يدعو أولئك المؤمنين بل دعا أولئك العاصين المسرفين. ثم يقول: يا عبادي، تحببا إليهم وهو الغني عنهم، تحببا إليهم، كما لو تقول ولله المثل الأعلى، تقول لولدك العاق، تقول لولدك العاق: يا ولدي، تذكره بحقك عليه، تذكره برحمتك له، والله أشد رحمة من الوالدة بولدها. يا عبادي الذين أسرفوا لا تقنطوا من رحمة الله. وكأن سائلا يسأل فيقول: يا رب لماذا لا نقنط؟ قال: إن الله يغفر الذنوب. يا ربي ذنوبي كثيرة، يا رب أخطائي مستمرة، يا رب عندي من الذنوب والخطايا ما لا يعلمه إلا أنت. إن الله يغفر الذنوب جميعا أولها وآخرها، دقيقها وجليلها، سرها وعلانيتها، كبيرها وصغيرها، يغفرها جميعا. لما يا رب؟ لما تغفر الذنوب؟ إنه هو الغفور الرحيم، لأنه الغفور الرحيم سبحانه وتعالى. ما خلقنا ليعذبنا، ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. يروى أن إبراهيم عليه السلام قال: يا ربي اكشف لي الحجب، قال: يا رب اكشف لي الحجب حتى أرى عبادك، فكشف الله له الحجب، فإذا بإبراهيم يرى السارق وهو يتسور الأسوار ويكسر الأقفال ويفتح الأبواب ويصل إلى الحرام، فلم يتحمل الخليل عليه السلام هذا المنظر، فقال: يا رب أهلك، يا رب أهلك، يا رب أهلك. ثم إذا به يرى الزاني وهو يتعدى على الحدود وهو ينتهك الحرمات وهو يقع في الحرام، فقال: يا رب أهلك، يا رب أهلك، يا رب أهلك. ثم إذا به يرى الظالم وهو يظلم ويبطش وهو يغتصب وهو يأخذ مال الضعيف، فلم يتحمل الخليل، فقال: يا رب أهلك، يا رب أهلك، يا رب أهلك. فأرخى الله الستر وأنزل الله الحجب وقال: يا إبراهيم اسمع ماذا قال ربك الرحيم. يا إبراهيم دعني وخلقي، يا إبراهيم دعني وخلقي، لو أنك خلقتهم لرحمتهم، لو أنك خلقتهم لرحمتهم، إنه الغفور الرحيم سبحانه وتعالى. ابدأ لحظة سعادتك، ابدأ لحظة رجوعك. متى تبدأ هذه اللحظة؟ افتح قلبك. إن المصيبة والمشكلة وأعظم المصائب أن الشيطان يغلف على القلب حتى لا تسمع ذكر الله فتعود. كنت في البحرين ثم أردت السفر إلى السعودية، فقال لي الإخوة: تذهب عن طريق الجسر، فأرسلوا معي أحد الإخوة حتى أصل أنا وإياه إلى الشرقية. وبينما هو يركب معي في السيارة رجل يظهر عليه آثار الالتزام والخير والصلاح، فجئت أحدثه: أين تدرس يا أخي؟ من أي كلية شرعية تخرجت؟ فقال لي: يا شيخ لا يغرك منظري. قلت: منظرك يدل على الخير. قال: يا شيخ أنا والله تائب جديد لي 6 أشهر. قلت: الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة، مبروك العودة والرجعة. قال: يا شيخ أنا بقول لك قصتي، والله يا شيخ ما أعلم أن هناك ذنب وقع على وجه الأرض إلا وقد فعلته، والعياذ بالله.
وإن لم يغفر الله لي لتأتي تشهد علي شرق الأرض وغربها وشمالها وجنوبها تحدث أخبارها بأنني فعلت عليها إن لم يغفر ربي ويتجاوز، لأن الأرض تشهد. وبعض الناس إذا جت الإجازة يخرج إلى خارج المملكة، سبحان الله، يخرج إلى الذهاب إلى ماذا؟ انظروا إلى حال اثنين، واحد يذهب إلى مكة يأخذ إيش؟ يذهب إلى مكة يأخذ إيش؟ عمرة. وواحد يخرج إلى خارج المملكة يضيع إيش؟ عمرة. شوف، هذا يضيع وهذا إيش؟ يأخذ. هذا يأخذ عمره وذاك يضيع عمره والعياذ بالله. قال في كل بلد، قال حتى أصبحت يا شيخ يعني جوكر، يعني أنظم سهرات السوء والفاحشة والمنكر والعياذ بالله سواد الوجه على مستوى الخليج. يجيني شباب من السعودية وشباب من الكويت وشباب من قطر وشباب من الإمارات يقولوا أصبحت يعني جوكر في الشر والعياذ بالله. قال وفي يوم من الأيام كان يقول أصحابي وقاربي وأهلي لو يسلم ويتوب إبليس ما يتوب فلان والعياذ بالله. قال في يوم من الأيام خرجت بعد العصر، ما في بعد صلاة العصر لأن ما عندهم توقيت على الصلاة. قال خرجت بعد العصر أنظم، عندي موعد في الليل في آخر الأسبوع. قال وبينما أنا أخرج قابلت اثنين من السعودية من الشباب في سيارة سألوني عن مكان في البحرين، سألوني عن مكان أدلهم عليه. قال فدللتهم عليه، وبعد أن دليتهم عليه قال لي الأخ اللي راكب قدام هذا، قال جزاك الله خير أنت ما قصرت ودليتنا وإحنا بنعطيك هذه الهدية. يقول فأعطاني الشريط البسكوتي أول ما خرج الشريط المغلف. قال أنا ما أعرفه لأنه ما هو من أهله ولا يدري عنه. قال أنا ما أعرف هذا. يقول فلما رأيته ملون وزي البسكوت قلت له يا أخي أنا ما أبغى بسكوت، ماني صغير عشان تعطيني بسكوت. قال لا هذا مو بسكوت، هذا إن شاء الله شيء ينفعك. قال فأخذته من باب حب الاستطلاع، ولا لو عرفت فيه ما عرفت أخذت. قال أخذته من باب حب الاستطلاع. قال فلما أخذته وركبت السيارة فتحت فإذا به شريط وضعته في المسجل. يقول وبدأ الشيخ يتكلم في الشريط، كان عنوان الشريط يعني مشيق. قال بدأ الشيخ يتكلم يقول وبدأت أسمع. يقول فلما بدأت أسمع بدأت أشعر براحة. الراحة هذه جت من إيش؟ من سماع الذكر. وهذا الذي يجده أهل الإيمان ولا يعرف أولئك له معنى، ما يعرفون له معنى لأنهم ما هم مجربين. يقول وجدت نفسي ما هو مثل الذي يسمع الأغاني. الذي يسمع الأغاني ويسمع المنكرات والعياذ بالله ما تجده في راحة. ما تجد واحد يسمع أغاني إلا هو إيش؟ يرقص، صح ولا لا؟ حتى تجده في السيارة يطبل بيده، هذا حاله. وبعضهم يزيد يقوم يهز في السيارة والعياذ بالله ويرفع. ألم ترى أن أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا، وإذا جت العرضة وجد هذا يقوم بعضهم حتى يتجنن والعياذ بالله، يقوم يخبط بعمره ما عاد يدري فين هو. ليش؟ هذا هو حالهم مع ذكر الشيطان. أما ذكر الله فاسمع إلى ذكر ربك ماذا يقول عنه. يقول سبحانه الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم لذكر الله. تشعر بالراحة، تشعر بالطمأنينة. قال فبدأت أسمع. كان عنوان الشريط قصص لا تنسى أو قصص لا أنساها للشيخ عبد المحسن أحمد بارك الله فيه. يقول وبدأ الشيخ يسمع. يقول ما انتهى نصف الشريط إلا وأبدأ أبكي. أين أنا من هذا الحال؟ قال ما انتهى الشريط. يقول الجوال ما سكت، يدقون علي تأخرت عليهم. إيش؟ يقول البضاعة كلها معي تأخرت عليهم. يقول يضربون بالجوال. يقول وأنا ما أصبحت أدور وألف حول نفسي وأنا أسمع الشريط. قال فلما انتهى النصف الأول رديت على الجوال. يقول ذهبت إليهم وبدأت يقول الوجه غير الوجه. يقول نزلت لهم أعراضهم وقلت لهم أنا عندي موعد. إيش فيه حسما خلاف يا أخي اجلس. يقول ويقوم بعضهم يقول والله تجلس وسمرتك علينا، لأن الأيام فيه توصيل طلبات الشر إلى المنازل والله المستعان. بعض الناس عنده كريم في الشر والعياذ بالله، ما يريد أن يحمل وزره، يريد أن يحمل وزره هو وزر الذي ظله والعياذ بالله. قال فقلت لا أنا مشغول وما أستطيع. قال وركبت السيارة مرة أخرى وبدأت أسمع ذكر الله تبارك وتعالى. قال فوالله ما أذن المغرب إلا وأنا تائب عائد إلى الله تبارك وتعالى. وأبشرك يا شيخ من ذلك اليوم تعرفت على رفقة صالحة ومن الله علي. قلت له أسألك بالله كيف هو الحال مع الحال؟ قال يا أخي لا تقارن يا شيخ، والله ما كنت حي بل كنت والله ميت. إي والله أو من كان يقول ربي تبارك وتعالى أو من كان ميتا فأحييناه
وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. أعود إلى صاحبي الذي كلمني قبل 3 ليالي، وبعد أن سمع ذكر الله، بعد أن سمع القرآن، قلت له يا أخي الكريم أنا موافق أنك تنتحر، خلاص ما دام أنك عازم الله يقويك، بس اصبر علي، أبغاك شهر واحد بس، اسمع كلامي لشهر واحد، جرب يا أخي. تصالحنا مع أعدائنا، أما نتصالح مع الولي الحميد سبحانه وتعالى، أما نرجع إلى الله، جرب شهرا واحدا. ثم أنصحته، قلت الآن قفل السماعة ووضع السم حقك هذا، وقفل السماعة وقمت اغتسل واشهد أن لا إله إلا الله وصلي ركعتين، وأدلك على من تصاحبه، وأرسلك على أهل الخير في منطقتك، وأسأل الله أن يفتح عليك. نعم إنها لحظة السعادة، قصة السعادة، بداية السعادة حينما تعود إلى الله. اتصل بأحد الإخوة قبل فترة وقال لي يا شيخ أنا عندي سؤال. قلت له تفضل. قال يا شيخ أنا تركت الصلاة لمدة أسبوع. ترك الصلاة لمدة أسبوع. قلت ليه؟ خير، إيش إجازة عندك ولا مانع؟ لأن بعض الناس عنده مانع من الصلاة، ويزعلون الشباب لما نقول عندك المانع، لأنهم يعرفون المانع مانع النسوان، ولا والله عنده مانع. تعرفون إيش المانع؟ الشيطان، هذا المانع اللي معه هو الذي غلفه. قلت أخذت إجازة، ما أعرف أنا الرجال يأخذ إجازة أسبوع، غيره يأخذ إجازة، أما أنت ما عندك إجازة بالصلاة. قال لا يا شيخ ما أبغى أقول لك، بس علمني إيش أسوي. أنا تركت الصلاة لمدة أسبوع وجيت الحين أبغى أصلي. شوف الشيطان يقول جيت أبغى أصلي، كل ما أبغى أصلي يقول الشيطان كيف تصلي وعليك أسبوع؟ ما يصلح تصلي الحين وعليك أسبوع، في خليها كلها والعياذ بالله. لا هو اللي قضى الأسبوع ولا هو اللي صلى. قلت له ولماذا تركتها أسبوع؟ قل لي يا أخي علمني ليش تركتها أسبوع. قال والله يا شيخ ذهبت خارج المملكة. قال ذهبت إلى بلد وذكر البلد. قال أول ما نزلت صليت صلاة العشاء، أول ما نزلت في ذاك البلد سكنت في الفندق صليت صلاة العشاء. يقول ثم ذهب والعياذ بالله للحرام. يقول ذهبت للحرام والسهرات والسمرات والفجور وليالي الفحش والخنا. يقول بعدين بغيت أصلي، قلت ما تصلح صلاة ما تجي هذه، كيف أقف بين يدي ربي وأنا كنت قبل قليل في هذا الحال. الشيطان ما بيجي عندي الشيطان بيقول له خلاص أوقف بين يدي ربي وخلاك. جاء الشيطان يبغى يطمسها مرة. قال لي والله إنك صادق، ما يصلح تصلي وانت تقع في الحرام. إيش الحل يا إبليس؟ خلها كلها. قال يا شيخ وتركت هذا الحين كلها ولي أسبوع يا شيخ. فبدأت في نصيحته، ثم سألته سؤال وأعرض هذا السؤال إليكم. قلت له هل يوم من الأيام مر عليك أو جربت أن تأتي إلى مكة وتبقى 3 أيام قريبا من الحرم؟ قال لي والله يا شيخ. قلت وكيف كان يومك؟ قال والله كل الصلوات والحمد لله في الحرم، وأطوف وأشرب من زمزم وأقرأ القرآن وأذكر الله تبارك وتعالى. فقلت له أسألك بالله هل الأيام التي قضيتها في الفاحشة والسوء خير وأفضل وأحسن وأريح ولا أيامك وأنت في الحرم؟ قال يا شيخ حرام عليك تقارن يا شيخ، والله أيام قربي من الله لا يعدلها أيام، سعادتي مع الله لا تعدلها سعادة. أنتم جميعا تخرج من باب الحرم، أسألك بالله ما هو الشعور الذي تشعر به وأنت خارج من باب الحرم؟ والله أنك تشعر بسعادة ولذة لا تحصل إليك ولو كنت خارج من أجمل حديقة في العالم، أو أجمل منتزه في العالم، أو أكبر احتفالية في العالم. تخرج بروح مع أن في الحرم شيء من عوامل السرور الدنيوي والراحة الجسدية، لكن في الحرم هناك الروح التي تبحث عنها، السعادة التي تقترب فيها من ربك تبارك وتعالى. فيا أخي الكريم ابدأ، حول الموجة وعد إلى الله تبارك وتعالى. يحدثني أحد الإخوة وهو يعمل في الطوارئ، وكنا في الحج وجاء إلي إلى البيت حتى أذهب إلى محاضرة في الطوارئ، وبينما أنا وياه نتحدث في الطريق قال لي يا شيخ أنا بعطيك قصتي، وهو من الإخوة يعني من العاميين، أنا بعطيك قصتي يا شيخ. قلت تفضل. قال والله يا شيخ أنا كنت بعيد عن الله وكنت من أشقى الناس. يقولوا في يوم من الأيام دخلت على والدتي أمي في الليل، يقول بعد ما سهرت وسمرت وكل شيء رجعت عند الوالدة في الليل، يقولوا هي جالسة تصلي على سجادتها، يقول قعدت جنبها أشوف أطالع. لما خلصت قلت يا والدة، قالت نعم. قال أنا أبغاك تدعي لي دعوة، أبغاك تدعي لي دعوة. قالت أبشر. قال أبغاك تقولين الآن اللهم خذ روح ولدي فلان الآن. يقول فقلت لها، قالت لي ليه يا ولدي؟ قال يا أمي والله إني أشعر بضيق لا يعلمه إلا الله،
والله ما عاد أشعر للدنيا طعم. قالت تعرف ليه يا ولدي؟ تعرف ليه؟ قال لا. قالت لأنك ما تصلي. لأنك ما تصلي. قال يعني لو صليت بشعر بالسعادة؟ قالت جرب. يقول أنا ببغى السعادة. قال قمت فتوضأت وجيت وصليت جنبها مدت سجادتها وصليت جنبها. قال فوالله ما إن سجدت لله حتى شعرت براحة لا يعلمها إلا الله. قال وبدأت أيام سعادتي. أحدثكم عن قصص معي وكل واحد منكم عنده قصص، بل أنت قصتك أنت يوم أن كنت بعيدا عن الله كيف كان حالك، ويوم أن عدت إلى الله كيف أصبح حالك. قصتك أنت يوم أن تعصي الله فتخونك نفسك وتضعف نفسك ويغلبك هواك وشيطانك، كيف هي لحظات المعصية، ثم كيف هي لحظات التوبة والعودة. كنت أتحدث في السجن وأتكلم في محاضرة في السجن واللي قدامي كلهم مساجين وعلى مدة طويلة، فكنت أتحدث إليهم أن الله لا يقدر للشخص ولا يقدر للإنسان إلا الخير. فقام أحد المساجين وقال يا شيخ وين الخير اللي تقول؟ لأني قلت له ما يقدر الله عليك إلا الخير، حتى السجن اللي انت فيه خير. فقام واحد ما صبر قال يا شيخ وين الخير اللي احنا فيه؟ إذا تبغى تعرفوا خير ولا لا اقعد معنا ذا الليلة وتشوف، ارقد معنا ذا الليلة وتشوفوا خير ولا شر. فقلت له لا هو خير لأن أصبحنا نتصارح ذا الحين كنا يقولوا ما عاد فيها مجاملة. قلت خير السجن خير ولو أنه شر عليك، لكن خير اللي أنا. قال كيف يا شيخ؟ قلت لو أنك أنت وأمثالك وشرواك من سجنوا كان ما أمنت على بيتي ولا أمنت على عيالي ولا كان بدأ الشر ولا كان كثر السراق والقتلة، سجناكم عشان نرتاح. هو خير ولا ما هو خير؟ ثم أنت وأنت بالسجن قد تبدأ هذه اللحظة فتكثر من المعصية وتكف عن الذنب وتراجع نفسك. فقام أحد الإخوة وكان كبيرا في السن وقال والله يا شيخ أنك صدقت أن السجن خير. ففرحت قلت كيف خير يا شيخ؟ قال والله يا شيخ أنا عمري 50 سنة ولكن والله يا شيخ من 30 سنة ما ركعت لله ركعة والحمد لله إني سجنت. قلت له لما؟ قال سجنت فعرفت الصلاح، ولو أني مت على ذلك الحال لكنت من أهل النار ولا محالة كافر بالله. على أقل الآن أنا أصلي وأرجو رحمة الله تبارك وتعالى. إذن يا أحبتي الكرام ابدأ لحظة سرورك